السلام عليكم، سميتي قيسي محمد، عايشين في الخارج. جينا نديرو العطلة في المغرب. خويا الصغير دخل المغرب مع ال 24 ولا 25 اوت، وين جيت في شهر 8 شهر 7. مشينا نحوسو في السعيديه ب les jet-skis، دينا 4 تاع les jet-skis، انا وخويا الصغير وواحد ولد عمي وجوج صحابي. خرجنا من مارينا مع 4 تاع العشية، مشينا ل Cap de l'Eau، ريضنا في Cap de l'Eau، ولينا زدنا لسيد البشير، كلينا شوية حوت تما سيد البشير، ولينا قلبنا باش نروحوا la marina. من روحنا كانت يمكن 7:30 بدات la marina، بدات تظلم الدعوة. هملنا les rochers تاع la marina ما بقاوش يبانوا لي، هملنا، كنا زايدين وحنا وما باقيناش l'essence في ال jet-ski. كان يسينيالينا ال jet-ski، كنا نتمشى ساعتين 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 ما عرفناش، كنا تالفين. توصلنا للجزائر، كي درنا عرفنا احنا وصلنا للجزائر. ال Zodiac الكحله تاع الجزائر جات عندنا، من جات عندنا بقات zigzaguer علينا، بغات بحال اللي بغات تقلبنا، بقات zigzaguer zigzaguer zigzaguer. خويا الصغير قرب لهم، ما سمعتوش واش قال لهم، وين كنت نبعد شوية.